السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هيدي الهونداي عندها مشكلة بالاد بلو. هذا هو الكمبيوتر تبعها. السيارة ما عم بتدور لأنه الوقت اللي يعطوه اياه أو الكيلومتراج اللي يعطوه اياه ليمشي فيه تعدى الوقت. السيارة بتضرب مارش بس ما بتدور. نحاول اعملها الاد بلو وان شاء الله خير. كلنا شايفين هالمعلومات. وهذا البين اوت انا موصله هون مثل منه محطوط بالبي دي اف. مثل ما حكينا هلا ناطره ليخلص ان شاء الله خير. تمنا شايفين هلا عم بقرا، انا بقرا المعلومات. اوكي، عم جرب اعمله بهيدي الفوكس فلاش. هي ذاتها الكاتي 200 هي ذاتها تقريبا. هاي السوفت وير تبعه دانسو هوندا كيا. هلا عم يقراه بيطول قراءة بس ليخلص منحفظه وبعمل له الاد بلو انا ان شاء الله. هوقف الفيديو هلا مشان ما ياخد وقت كتير. نسيت ما اوضح هون الام بي. هذا رقمه هون، هذا هو رقمه هون دانسو. اوكي، مثل ما شايفين هلا خلص هذا. هلا بدي اقرا الابروم، ريد ابروم. افتح الكونتاكت. بعتقد كمان او بي دي بياخدوا، بدني مجربه انا. طفي الكونتاكت. اوكي، هذا عمل لي هون الابروم والفلاش. هاي الابروم، هاي الفلاش كمان. خلصوا ان شاء الله خير. هلا بعد ما عملنا الفايل بدنا نكتب الفلاش. هذا الفلاش بيقول لي افتح كونتاكت. مفتوح. اوكي، مثل ما حكينا ضروري يكون الفولتاج مهم جدا. الفولتاج هلا عم نكتب الفايل. هلا هو الشكسوم شكله بيعمله اوتوماتيكيا كمان.
شكله بيطول شوي. انا حوقف الفيديو وبخبركم شو بيصير معنا ان شاء الله. هذا تقريبا خلص 97%. هلا بتفي الكونتاك. اوكي تمام. هلا هون خلص، قال لي كله تمام. ركبوا بالسيارة ونشوف شو حيصير معنا ان شاء الله. مكتبنا الفايل السيارة كله تمام ان شاء الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.